مطعم كان عندي مطعم، كان عندي مطعم. كانت عنده restaurant عمي عمر، هذا اسماعيل. في الانجليزي. اسماعيل تاع الانجليز هذا. ايه. عمي عمر، بالبركة عليك البيري. يا سيدي يبارك فيك. واش تقول لنا هذا اسماعيل، السي اسماعيل؟ اسماعيل تاع المغربي. انجليزي. اه، واش تقول له؟ نقولوا ربي يطول عمره والله يعطيه ما يتمنى واللي الله يمحي عديانه، ونشكره شكرا جزيلا ونشكره في خاطر المغاربة كاع. وتحيا المغرب. ويحيى خوا المغرب. خوا وخاطينا السياسه. خاوة خاوة. حنا سياسة خاطينا، لما تاع الاقتصاد ما تاع السياسه. صح. احنا خاوة. حنا تاع كروشنا. ايوه، وهال هال هال ها la preuve باللي احنا تاع كروشنا. خاطينا كل شيء. الحمد لله. وحنا اللي فيها الخير يجيبها ربي ان شاء الله. امين. ان شاء الله، مرحبا بك اسماعيل. الله يطولك la عمرك. deuxième. عمي عمر، الله يطولك عمرك.